مساء الخيرات جميعاً. بردانين زيي ولا؟ إن شاء الله بإذن الله يكون كلامي عليكم يديكم شوية دفى. شكراً جزيلاً أستاذ عبد الحكيم على المقدمة. الجليس الدائم، كم واحد فيكم حابب إنه هو يغير حياته؟ مو عجبته الحياة اللي هو عايشها ويبغى يغيرها تغيير جذري أو يحسنها شوية، سواء لقي دعم من الناس اللي حوله أو لا؟ إذا ما في أحد، أوكي، شوفوا هذا السؤال الثاني. كم واحد فيكم عنده شغف لحاجة معينة يحب يمارسها، مثلاً زي الرسم، الرياضة، وعشان ضيق الوقت ولا عشان المشاغل الكثير ما صار يقدر يسويها، فقد شغفه؟ إذا فيكم أحد من هذول الأشخاص يرفعوا يدهم. أنا كمان كنت واحدة زي كده. بس بداية راح أتكلم عن هذه دسوزي، هو اسم مدونتي، باين إن هي عن الكتب، صح؟ حتكلم في البداية عن بذرة الشغف. بدأت حكايتي منذ الصغر وشغفي في قراءة الكتب، لأنه الله يرحمه أبويا كان عنده مكتبة تجارية، وكانت الكتب والقصص متاحة لي والأخواني، فكنا بناخذ منها الكتب والقصص. أيضاً أختي الكبيرة فاطمة ربي يحفظها كانت بتوفر لي والأخويا نايف القصص المسموعة اللي بيرافقها نص مكتوب، كنا بنستمتع ونحن بنسمعها لدرجة إن احنا حفظناها عن غيب. في فترة أو في مرحلة المراهقة صارت معايا قصة خلتني يزداد شغفي للقراءة. في يوم من الأيام طلبت من أختي فاطمة أن أتكلم معها، وقلت لها إنه ما في أحد بيفهمني وأنا ما أحس نفسي إن أنا محبوبة، وكنت أبكي. فهي احتضنتني وقالت لي: أولاً أنت محبوبة من الجميع، ثانياً المشاعر اللي أنت بتمر فيها الآن هي مشاعر طبيعية نتيجة لمرحلة المراهقة. أنت عارفة إيش تحتاجي؟ أنت تحتاجي يكون لك صديق، وما حتلاقي أفضل من الكتاب صديق. فاطمة أختي كان عندها مكتبة جداً كبيرة فيها كل أنواع الكتب، فيها كتب في الأدب، في الفلسفة، في السياسة، في الشعر، وكانت هذه الكتب بالنسبة لها جداً مقدسة. بالرغم من كده أعطتني مطلق الحرية أني أختار أي كتاب أبغاه وأقرأه، على شرط أن أنا أرجع لها بعد ما أنا أخلص من قراءته. الحقيقة في هذه الفترة أنا جذبتني كتب غازي القصيبي الله يرحمه، وكذلك كتب أنيس منصور، ودواوين شعر نزار قباني، وكتب مصطفى محمود. أذكر أن في ذيك الفترة أن أنا سافرت من خلال الكتب مع أنيس منصور حول العالم في 200 يوم، وقطفت 100 وردة ورق مع غازي القصيبي. وافتكر كمان أن أنا استمعت إلى اعترافات العشاق مع مصطفى محمود، وكذلك حلقت في دواوين شعر نزار قباني. ثم حدث ما لم يكن بالحسبان، فقدت الشغف للقراءة، خاصة خلال 10 سنوات والنصف اللي أنا كنت فيها بأدرس مرحلتي الماجستير والدكتوراه أثناء ابتعاثي بالولايات المتحدة الأمريكية. بطبيعة الحال كنت بأقرأ كتب علمية، ولكن صدقاً حقاً ما كنت بأمسك كتاب عشان أقرأه لمجرد القراءة، ما كنت ألاقي نفسي في هذا الأمر.
كل مرة كنت بأنزل زيارة للوطن كنت بقول لفاطمة أختي عن هذه المشكلة، بشتكي لها، فكانت بتحاول تشجعني، إما أن هي تمدح لي كتاب معين أو تنصحني به، أو أن هي تعطيني واحد من الكتب اللي أنا بحب مؤلفيها أو كتابها. وبصراحة كنت مجرد ما أنا أقرأ صفحة واحدة أقفل الكتاب وأرجع الآيات تاني. ما كان شغفي أبداً موجود للقراءة في ذلك الوقت. ولكن قبل 4 سنوات قرأت رواية العصفورية لغازي القصيبي. أفتكر وقتها كنت بأضحك وأبكي مع ذاك البروفيسور المجنون. حسيت وقتها إنه غازي القصيبي أحيا وأشعل جدوى الشغف في داخلي من جديد للقراءة. فبدأت من وقت للتاني إن أنا أقرأ كتاب هنا كتاب هناك، بس مش باستمرار. في بداية 2020 قررت إن أنا أتحدى نفسي، وهدفي كان إن أنا أرجع شغفي من أول وجديد ويكون بشكل مستمر. فتحديت نفسي، ما تحديت أحد آخر ولا دخلت في مسابقة، لأنه كان هدفي لي أنا. وقررت إن أنا أقرأ 70 كتاب خلال سنة واحدة. قرأت مرة، إذا أنت حابب أنك أنت تحقق هدف معين لك، أنك أنت تضعه أمام عينيك، يعني تكتبه. أنك أنت كمان لابد أنه تحط له وقت معين أو تحدد له فترة معينة، وهذا اللي أنا عملته. حددت رقم 70 كتاب وحددت سنة، وإنك تشاركه مع الآخرين. وأنا قررت في هذه المرة أني أعلن عن هذا الأمر، عن هذا الهدف، وأني ألتزم بالتدوين عن كل كتاب أقرأه في مدونتي. ومن هنا بدأت قصة مدونتي ذا سوزي. بالنسبة للقراءة، يعني هذا شيء بالنسبة لي ما هو غريب. بالنسبة للكتابة، فأنا كنت من وقت للتاني أكتب بعض الخواطر ولا بعض المذكرات. بالنسبة للتصوير فهوايتي جدا متواضعة. في هذه المرة وأثناء التحدي قررت أن أنا ألتزم زي ما قلت بالقراءة 70 كتاب خلال سنة، يعني تقريباً 5 كتب، يعني تقريباً كتاب كل 5 أيام، وإني أدون عنه، وإني كذلك أخلق صورة تحمل هذا الكتاب وبعض القطع اللي أنا أختارها اللي بتمثل أو تعني لي شيء تتعلق بهذا الكتاب أو رحلتي مع هذا الكتاب. ليه 70؟ ليه مش 50؟ ليه مش 100؟ لأن أحب رقم 7 بكل بساطة. الأمر الثاني إنه هل كانت ورقية إلكترونية أم سمعية؟ فالحقيقة الناس طبعاً مختلفين، في بعضهم بيحبوا يقرأوا كتب إلكترونية، في بعضهم يحبوا يسمعوها. أنا بالنسبة لي أحب الكتب الورقية، أحب احتضان الكتاب بين يدي. والأمر الثالث اختياراتي للكتب. على أي أساس حتكون اختياراتي للكتب؟ ما كان في منهجية معينة لهذا الأمر، إما إن أنا أختار كتاب أو أحد ينصحني بكتاب، أو إنه كتاب يحملني إلى كتاب آخر. يعني مرة قرأت كتاب وكان بيتكلم عن الجاحظ، بعد ما خلصته رحت قرأت كتاب البخلاء للجاحظ.
هذه كانت مبادرتي 70 كتاباً في سنة، وهذا كان أول كتاب في التحدي في 4 يناير 2020. طبعاً الصورة اللي أنا ماخدتها يعني جداً بسيطة، ولكن بالنسبة لي كان الأمر شوية صعب، لأنه خلف الكواليس كان عندي أبطال عندهم شغف وفضول بيعرفوا هذه البنت إيش جالسة بتسوي. فباشن اللي على اليمين قطي شغف، وبونيتا يعني حلوة باللغة الأسبانية على اليسار، كان عندهم اهتمام هذه إيش بتعمل. ختمت هذه المبادرة في 21 أغسطس 2020، يعني قبل انتهاء العام ب4 شهور خلصت الكتاب 70 في هذا التحدي. حتوقف؟ لا طبعاً ما حتوقف، فكملت لأنه صار فعلاً عادة يومية، خصلة يومية. أنا كنت بألتزم بقراءة هذه الكتب سواء عجبتني أو مو عجبتني. شفتوا لما بيقول لكم إنه كالدواء يشفي وإن كان علقماً، وأنا كان شفائي إن أستعيد شغفي للقراءة من جديد. يقول العقاد: القراءة وحدها هي التي تعطي الإنسان الواحد أكثر من حياة، فهي تزيد الحياة عمقاً وإن كانت لا تطيلها بمقدار الحساب. من خلال الكتب اللي أنا قرأتها أنا زدت حياتي عمق وفهم ومعرفة. عشان كده تم استعادة الشغف وخلصت 100 كتاب خلال سنة 2020. ما صار في يوم واحد أتوقف فيه عن القراءة. مو بالضرورة أنه يكون شغفكم القراءة، ولكن فكروا في أي شغف أو أي أمر أنتم بتحبوا تعملوه واستعيدوا شغفكم له لممارسته والاستمتاع به، وابدأوا تحدي مع أنفسكم. ويبقى الكتاب خير جليسي في كل زمان، ليس فقط جليس نكرة، ولكن هو معرفة لي جليسي أنا سوزان في كل مكان وكل زمان. شكراً لكم. ختاماً أحب أن أنا أشكر عائلتي الجميلة، البيئة المحفزة منذ الصغر لهذا الشغف. أحب كمان أن أنا أشكر كل أصدقائي وصديقاتي، كل الأشخاص اللي دعموني وتابعوني خلال فترة التحدي. ورسالتي لكم أنتم: اختر كتاب واقرأوا وأبحر من خلاله وعبر اختيارك. شكراً لكم.